انت ولا انا لا نمثل بلدي ولا بغض نمثل النظر، اهل انا مش قاعدة بلدي. نمثل بلد، بس انا بقول عن نفسي الشيء اللي عمله مراد انا معه فيه. شو هو اصلا خل برايك مراد؟ لانه هو نفس الشخص اجى يحكي معه، هو انسان صريح. ليش انا بقول لك بفتخر بمراد؟ لانه صريح، لانه ما بيعرف ينافق. قالوا انا اصلا مش عم بحكي معك وانا مش حاكي معك، وقبل already صاير بينهم كم مرة سوء تفاهم. قال له خلص انا بشوف نفسي اني ما بقدر احكي معك ولا بقدر نكون جنب بعض، فحاول يعني تكون بعيد عني. كان عنده معاي نخوه ضرب 3 مرات، انت ما كنتي حر، لا اراديا بتكون عندي معاه نفس الشيء. مش عشان احنا اليوم انا اخذتني نخوه على الشخص تاخذني، لانه هذا نفسي. انا ما كان حد جنبه الا الاولاد، فانا اكيد راح اكون في ظهره، لانه في يوم من الايام هو كان في ظهري في موقف صار وكان عنده النخوه علي ضرب 4 مرات، وانا بشكره عليها وبقول له على راسي حقك موجود معي ليوم الدين. فاكيد انا بكون معه هيك، مش عشان انه انا هيك او لما الشيء صار مع شخص يعني لي انا مراد يعني لي.